سديتيها؟ حيدي الميكرو. دابا مزيان. مزيانه. سميتك؟ سميتي رانيا. رانيا، شحال في عمرك؟ 18 عام. 18 عام، فين ساكنه؟ لا. رانيا 18 عام في سلا. مزوجه، مطلقه؟ لا. ها؟ عمرني تزوجت. اش كديري في حياتك؟ مازال كنقرا. انت عزبه؟ اه. ما دابا حاليا ما عندك حتى شي علاقة مع شي واحد؟ لا. ما كاين شي واحد تابعك من وراك كيقول لك كنبغيك؟ كاينين، ولكن انا بغيت نتزوج، بغيت المعقول، ما بغيتش البسالة. دابا انا كنهضر لك في المعقول، البساله خليها في عقلك. انا كنهضر دابا في المعقول، ما كنهضرش على البساله. شي واحد كيبغيك باغي المعقول معاك، ما تهضروش حنا على الحرام. لا، ما كاينش. هاكاك، يعني ما عندك حتى شي واحد تيبغيك وباغيك معاك معقول ووعده وموعدك؟ لا. واخا، وانت اش كتقراي؟ شنو تديري؟ كنقرا les infirmières aides-soignants. اها، كملتي قرايتك ولا مازال؟ باقي، يلاه هاد العام تسجلت، باقي ما تقبلتش باش نقرا هاد العام هذا في شهر 9 ان شاء الله. وشحال من شحال ناوية زعما تكملي؟ باغا تخدمي ولا شنو؟ آه. ولا هاد الراجل ما بغاكش تخدمي، اش ديري؟ الا كان لاباس عليه وقاد بيا مرحبا، ديك الساعة ما نخدمش. لاباس عليه زعما كيفاش؟ يكون زياج ولا؟ لا، ماشي لديك الدرجه. ايوا قلتي لاباس عليه، كيفاش زعما؟ واحد الراجل قاد عليك، عنده دارو عادي، مصروفك والمسائل ديالك، وقال لك جلسي في الدار، واش؟